مرحبا بالجميع، لا تنسوا الاشتراك والضغط على الجرس والإعجاب بالقناة. بسم الله، صلاة والسلام على رسول الله. حبيبتي، مرحبا بكم فيديو جديد من فيديوهاتي. صباح النور، صباح الخير، صباح الأمل والتفاؤل وكل ما هو جميل إن شاء الله. الله يحقق لكم كاع شتمنيتو في الخير ولا الخير إن شاء الله. هنا صورت معكم الصباح أخواتي بكري مع ديك السبعة غير هكا. كنت صورت لكم من الآخر واحد النملة عجبتني قاعدة تمشى هكا على الورقة تاع الشجرة، وقلت أكيد زعما حنايا كل واحدة فينا راهي كيما النملة دركا قاعدة على وليداتها تخدم، نشيطة وكل شيء إن شاء الله. غير اللي ربي كما قال لك قلع لها شويه من الصحافه، نقول لك اختي الله يعطيك صحيحتك ان شاء الله، والله يشافيك والله يرزقك كل ما هو الخير. هنا زعما هذا الجنان تاعي سوا ديزون راني دايره شويه تاع فلفل حار، سبحان الله. كي درت فلفل دريس بقات لي هذيك الزريعه تاعه، رحت قصتها في التراب وسبحان الله شوفوا خرجت وكبرت الله يبارك، وعطاتني هذوك القرون تقريبا واحد 3 قرون هكا فيها تاع فلفل حار. سبحان الله، يعني الإنسان فقط أنه يبذر الخير، يزرع الخير، يرمي زراعته وين ما كان، يعني الزراعة تاع الخير اللي فيه، البذرة تاع الخير اللي فيه يرميها وين ما كان، وأكيد الله سبحانه وتعالى راح يأجرها عليها في القريب العاجل أو في البعيد ماناش عارفين، لكن أكيد أكيد راح تكون هناك واحد النتيجة. المهم هنا غادي نحكم معكم الطريق اخواتي، وغادي نروحوا ان شاء الله لعين عسل. غادي نديكم معايا شويه للسوق، وغادي نقضوا القضيه تاعنا تاع اللحوم ان شاء الله من عند الجزار اللي مدارين نشري عليه. المهم كل شيء هذا غادي تروحوا معايا، وغادي نحكي لكم قصه حياتي اليوم شو صرالي. المهم على اساس انني راح نصور لكم اخواتي السوق، بغيت ندير شويه الكوراج، قلت نصور للشيرات. كاين بزاف التعليقات قالوا لي مفيده دينا السوق نشوفوا معاك شافيه شا ما فيهش، فقلت غادي نروح ونصور للشيرات. لكن للأسف الكوراج تاعي نهار في الطريق ونهار على باب السوق، يعني كل شيء كي بديت نشوف في داك الغاشي والدنيا حكمتني واحد الرهبة هكا وواحد الخوف، ما قديش نجبد التليفون صراحة. خفت أخواتي أنني نجبد التليفون في نص كاع هذاك الغاشي، أحم خصوصا أن تليفوني غالي. لا راني غير نطنز والله أخواتي. خُفت صراحة، يحكمني واحد الرعب هكا، يعني غير الخلعة تاع واحد كيجي قدام عندك باش يدي لك عفسة شاد سوا. المهم أخواتي أنا ما بغيتش ندي الريسك أبدًا، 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 خصوصًا ولادي صغار كانوا معايا، فما بغيتش يعني تتركب لهم خلعة هكا ولا كاش عفسة. فرُحنا في الستر وجينا في الستر، لكن صورت لكم غير واحد المقطع هكا صغير إن شاء الله غادي تشوفوه معايا. هنا في الطريق كانت بنتي تصور لكم هكا، قلت لها صوري لي الشيرات، يعني المناظر اللي انا نشوفهم وحنا نشوفوهم يعني يوميا تقريبا، كل ما نروحوا نقضوا من تما نشوفوا، خصوصا وانه كما قلت لكم الخضره تقريبا نجيبها من السوق من تما، لانه نصيد الخضره. تقولوا لي مفيده كيفاش تصيدي الخضره كل مره تجيبي لنا كلمه خنفوشيريه. لا اخواتي، نصيد الخضره معناتها صح صح نصيدها، لانه كي نروح نلقى لي زوكازيون، نلقى هكا هادوك صحاب الجنانات هادوك، صحاب البحاير كيجوا يجيبوا سبحان الله واحد الخضرة. صح هي صغيرة يعني في الحجم تاعها، لكن بنتها عظيمة أخواتي. تلقوا الفلفلة صغيرة، حبات الرمان صغار، تلقوا التفاح صغير، تلقوا كل شيء يعني عندهم سبحان الله، لكن بيو يعني حاجة بنينة وطبيعية. وأكثر من هذا الشيء أنه ما فيهاش كيماويات وما فيهاش مضاربة تاع أسواق، مش كيما اللي يجوا من سوق الجملة ولا اللي يجوا من الولايات الأخرى فيحسب لك غالي. فبالتأكيد هذا اللي هنا في الجنان تاعه يخرج هكا يحط لك اللفت تاع البلاد، يحط لك عفسة تاع الجنان تاعه، أكيد تكون بنينة. وكيما شفتوا السوق مخلط، فيه الخضرة، فيه هذا اللي يبيع الكتوبة، فيه اللي يبيعوا الفريبري، فيه اللي يبيعوا الخردوات هذوك الأبواب والتيوق القدم، فيه الملابس، الأحذية، الأواني، كل شيء فيه. لقيت هذا تاع الكتوبة كيما راكم تشوفوا، بنتي تبغي هاد لا مارك ولا هذا الاسم تاع الكتوبة اللي مكتوب فيه الميسر. هذا الميسر أخواتي يجي فيه كاع الكتب، يعني كاع لي زانال، يعني كاع البورداسات اللي فيه تاع الميسر، وكاع السنوات يخدم. بنتي تبعته من اللي كانت في الابتدائي، من اللي كانت صغيرة، وهي حتى دركا راهي في الثانوي مازالها تبغي هذا الميسر، لأن فيه الدرس، يشرح لك الدرس وفيه التمارين تاع هذاك الدرس، ويزيد يقترح عليك تمارين أخرى. نفس الشيء بالنسبة لوليداتي الآخرين تاع المتوسطة، كنت شريت لهم كذلك هما لي بورداس، وكانوا فقط ب10,000 للواحد، يعني ب10,000 أوليو تشريه من المكتبة ب30,000 و40,000 وأكثر، فهذا تشريه مستعمل كيما هكا من السوق ب10,000. المهم السيد راه غير تما في سوق عين عسل.
وبعد القضية تاع الخضار والدور في السوق، ديت الوليدات كذلك وفتنا عند الجزار باش نقضي القضية تاعي مرة واحدة مادامني جيت العين عسل وجيت، فنقضي كل شي ونروح للدار. هنا أخواتي كان يسلخ في المخ تاع يسلخ في الراس تاع البقرة وقعدوا وليداتي هاكا متفاجئين وأنا أكتر منهم باش ما نكونش أنا زعما ما نخلعش، لا أخواتي أنا تاني خلعت وقعدت نشوف سبحان الله كيف كان يسلخ فيه. بالنسبة أخواتي لحم الراس تاع العجل ولا لحم الراس تاع البقرة ولا هذاك صراحةً المُخ ولا هذاك الدماغ تاعه، حنا ما شريناش أخواتي هو مدّاه للأطفال، لكن ال تقريبًا يعني ما شاء الله قُلت لكم فيها واحد اللحم الله يبارك اللي يبغوا يعني اللي ما عندهمش ميزانية كبيرة بزاف ولا يبغوا يدّوا لحم الراس، يدّوا الرجلين تاع الآخر، هو تقريبًا يمدّهم أخواتي ما يبيعهمش راه يمدّهم وفقط. من بعد فتنا للسوبرات أخواتي، بالنسبة للسوبرات عفوًا هذه كنت صورتها لكم كاع العشية، لكن قُلت بما أنه صوّرت خلّيني نزيد نلصق لكم هذا المقطع، لكن هذا المقطع كان تقريبًا قبل المغرب. رُحت أنا وبنتي وزوجي رُحنا قضينا الأمور اللي كانوا خاصيننا، فصوّرت لكم السوبرات هذه أخواتي تاع هشام، هي جاية جوست حدانا هنايا في سيدي بلقاسم، في سيدي بلقاسم ديما نتخلط بيناتهم، في سيدي بلقاسم هنا في أيوس. المهم أخواتي راهم جايين حدا غير حدانا ماشي بعيدة، نقضي من عندها الله يبارك من نهار اللي فتحت هاد السوبرات وما عندهاش بزاف من اللي فتحت. بسم الله ما شاء الله كلشي كاين وحتى حاجة ما تكونش نطلبوها منها نقول لها مثلًا جيب لي هذيك لا مارك الفلانية ولا جيب لي هذيك السلعة الفلانية ولا، فلما يروحوا يسلعوا ما شاء الله الإخوة يجيبوها بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. هنا لفت نظري هاد التريدة أخواتي اللي فيها 2 كيلو، فيها 2 كيلو تاع التريدة بسم الله ما شاء الله، دارت 22,000 هذه المثرّد، وكاينة واحدة أخرى اللي حداها الشرقية دارت 24,000. المهم أخواتي النصيحة اللي ننصحكم بها كيما كل مرة لمّا تدخلوا الفيديو تاع مفيدة لابد أنكم تلقوا واحد الإفادة، هي أنكم لمّا تروحوا تشروا من السوبرات ولا الآخر ما يغويكمش l'emballage، لأنه أنا نشوف بزاف الإخوة والأخوات سبحان الله اللي فكّرني في هاد النقطة هو واحد الشيباني كان حدايا. واحد الشيخ كبير يعني سبحان الله، وجا يعجبه لومبالاج تاع واحد لو برودوي فرونسي يعني، هذاك لو برودوي هو ملح، سبحان الله هذا ملح وداك ملح، وهو قاعد يشوف فيه هاكا ويقلّب فيه وكذا، وكذا، من بعد قال لي: "يا بنتي هذا واش؟" قُلت له: "ملح." قُلت له: "هذا ملح تاع فرنسا كذا." المهم كانوا كاع لي مارك فرونسي هاكا في السوبرات، قُلت له: "علاه واش راك باغي عمي؟" قال لي: "لا عجبني." سبحان الله كيفاه قعد قُلت لك عجبه l'emballage وصح هو في الcommercialisation تاع les produits في التسويق تاع المنتجات l'emballage الألوان الشكل الكذا، الغلاف الخارجي يلعب دور، لكن أخواتي انتبهوا لهذه النقطة، أنكم راكم تخلصوا الثمن تاع l'emballage وإذا كانت ماركة مشهورة وتدير لي بيبليسيتي فانتم راكم تخلصوا أيضًا الثمن تاع الإشهار، لأنه هاد الشي خارج كاع من جيوبكم انتم أخواتي، فحذاري من هذه النقطة، انتبهوا لها. إذا لقيتوا en vrac يعني إذا لقيتوا بالميزان يعني en vrac واش معناتها en vrac بكري إحنا الشوابين تاوعنا يعني والمتعارف أننا نقولوا فراك، نروحوا نشري en vrac ولا فراك، هي en vrac. كي تبغي تشري حاجة en vrac يعني كي تبغي تشريها بدون تغليف، بدون emballage، بدون تعليب، يعني غير بالميزان، فأنت أكيد ما غاديش تدفع الثمن تاع l'emballage تاع الغلاف، ماكش تدفع في الثمن تاع الماركة، خصوصًا إذا كانت ماركة جديدة ماهيش معروفة ولا على الأقل ماهيش ماركة تدير الpublicité وتدير الإشهارات، فحذاري من هذه النقطة. كذلك لما تشروا أخواتي إذا ما لقيتوش en vrac يعني ما لقيتوش بالميزان سواء التريدة ولا أي منتوج ما لقيتوش بالميزان، اشتروا على الأقل الحجم الكبير إذا أنتِ عارفة روحك تستهلكي ذاك المنتج، كيما السكر أخواتي، علاش تشرو بالكيلو الواحد فقط، يعني نشرو بال5 كيلو، 10 كيلو، إلا لقينا بالميزان، أنا مرات نلقى السكر بالميزان، نفضّل أنني نجيب السكر بالميزان، إذا لقيت مثلًا الفارينة، علاش نشري الفارينة بالكيلو، كل مرة نجيب كيلو، فقط بين قوسين نفتح القوس، إلا اللي الله غالب عليهم لا من ناحية الدراهم لا من ناحية المكان، لأنه المكان اللي تحطي فيه السلعة أكيد يلعب دور، نغلق القوس ونعاود نرجع للناس العاديين اللي يقدروا يشروا بالكميات الكبيرة، تقدر تشري جافيل تاع 5 ليطرات، تقد تشري مثلًا الآخر، فحذاري من هذه النقطة، au lieu تشري باللتر
اشري 5 لتر، 3 لتر على الأقل، اشري تاع 10 لتر، لأنه تاع 10 لتر سبحان الله سائل الغسيل يستقام أقل بكثير من تاع لتر من نفس الماركة. لماذا؟ لأنه هو راه مقسّم لك هذاك الثمن على عدة لترات، فأنتِ جمعيهم كل شي في بيدونة واحدة ونقّصي على روحك البلاستيك في العالم، نقّصوا على رواحنا الفوضى تاع المشتريات بدون تعقُّل. هنايا أخواتي كذلك واحد النقطة بغيت ننبّه ليها في المشتريات اللي هي قلت لكم أولا أنا نخلصوا الثمن، أننا نشرو بالكبر مثلا نشرو 10 لترات وغيرها. ليكوش أخواتي ليكوش تاع الأطفال ولا حليب الأطفال، علاه ما تشروش مثلا كيما أنا ولادي كانوا صغار كنت نشري بليكوش تاع 100، يعني اللي يجي فيها 100 ولا 110 كنت نشري كذلك تسقى ملي رخيصة. الحليب كنت نشري من عند اللي يبيعوا الجملة، كنت نشري 12 نقوطي تاع حليب في كرتونة يستقام لي موان شير بزاف على لي فارماسي ولا حتى على المحلات، لأنه تقريبا كنت نلقى في كل قوطي 5000 زيادة. احسبوها نتوما 5000 في 12 نقوطي شحال تخرج لي زيادة. المهم أخواتي هذا فقط بين قوسين يعني باش نخرجوا بواحد الفايدة من الفيديو. نعاودوا نرجعوا أخواتي للمشتريات تاع اللحم. هنا شريت شوية لحم تاع الخروف كان يدير 125 ألف للكيلو، عطانا قلت لكم هذاك الدماغ تاع البقرة. وشريت الكرشة أخواتي جبت 2 كيلو ورطل كانت تدير 30 في الكيلو. بما إنه دوكا الأيامات شوية راهي باردة أخواتي، وكانت صديقتي شهّتني في واحدة الوصفة، قالت لي الكرشة باللوبيا بيضا. المهم أخواتي حنا ما نديروهاش، شوفوا راني شريت اللوبيا البيضا راني حاطتها وجبت الكرشة معايا على أساس أنني غدوة ليه إن شاء الله ندير الوصفة اللي قالت لي عليها صديقتي اللي هي الكرشة باللوبيا. قالت لي ما تحطيش فيها الرية يعني الرئتين، فما حطيتش أخواتي. كنت تشوفوني دايرة 2 زلايف اللي غسلتها وقطعتها درت فيها الرئة وخرتها بجيه، واللي قالت لي هي ديريها فقط كرشة وشوية تاع مصرانة ولقطة هاكا. المهم هذيك قالت لي هذيك اللي ديريها مع اللوبيا. المهم ما تحطيش الرئتين في اللوبيا. أني وخرتها بجي إن شاء الله غادي ندخلها للثلاجة وغدا صباحا بحول الله غادي نديرها للغدا. بالنسبة أخواتي للكرشة الأخرى اللي كنت غسلتها ونقيتها وغسلتها بالخل بسم الله ما شاء الله الله يبارك عطاتني كمية ما شاء الله أخواتي تقريبا 3 أكياس غادي نوخرها ونحطها في المجمد. بالنسبة أخواتي للكرشة كما قلت لكم كما صديقتي قالت لي تقدري تحطيها باللوبيا، نقدروا نديروها بكبوكة ولا نطحنها في المطحنة تاع اللحم يعني في الآخر ونديروها عسبان. يعني العسبان راهو معروف بزاف، يعني واحد الساندويشات تاع العسبان يجوا بزاف بنان. المهم أخواتي نطحنها ونديرها عسبان مليح يجي، سواء بغيتو تزودوها بالروز ولا بأي مكون آخر. المهم أخواتي تفي بالغرض. هنا كما قلت لكم أخواتي شريت لحم الخروف، شريت الكرشة وشريت كذلك شوية تاع المرقاز، ما على باليش كاع كيف ما صورتها لكمش، لكن شريت شوية مرقاز. هذا بالنسبة أخواتي للكرشة. كما راكم تشوفوا جاوني 3 أكياس، وإضافة لهذا اللي غادي نخليه فقط في الثلاجة باش ندير به اللوبيا بحول الله غدا صباحا. وإن شاء الله تعالى غادي نشارك معكم كلش في الفيديو الأسبوعي نديرها لكم الجدول الأكل الأسبوعي. نحاول أني نجمع لكم كاع الأكلات تاع الأسبوع في جدول واحد وفي فيديو واحد هكا باش تعرفوا شكاين. المهم باش تدوا أفكار وفقط، والحمد لله راه ينفع بزاف الأخوات وهذا الشيء يفرحني، وإن شاء الله يا ربي تلقوا فيه النفع وعليه النفع بحول الله. هنا أخواتي نشمخ في اللوبيا دايرة الكسرة تاعي الطيب الله يبارك. يعني وريت لكم العجينة قبيله قلت لكم هاي تخمر، طريقتي هي نفس الطريقة اللي شاركتها معكم. ما شاء الله هنا كنت قليت لي فخيت وخليت شوية فقط من الزيت تاع البطاطا اللي كنت قليت فيه باش ندير فيه هذاك الدماغ تاع البقرة. المهم أخواتي هنا شوفوا البصلة هنايا عندي تقريبا حبة تاع البصل مع 3 سنات تاع الثوم كبار الله يبارك، هو يبغي الثوم. وهنايا غادي نهود فيه هذاك الدماغ ولا هذاك المخ تاع البقرة، غادي نحاول أنني نديره نحله في المقلة. ما تحتاجوش أنكم تقطعوه نهائيا لأنه يتحل ويتفركت وحده مع الطياب يتبدل اللون تاعه. هنا غادي نزيد عليه كمية من صلصة الطماطم تقريبا نص كاس من الطماطم الصوص. أنا هنا راني خادمتها في المنزل أخواتي، نتوما إذا ما عندكمش طحنوا فقط حبة كبيرة ولا 2 تاع الطماطم. غادي نزيد عليها ودايرة لها كذلك هنايا هذه لأنه خدمت بها الكوكا بقات لي. فانتوما أخواتي إلا ما كانش خدموا صلصة الطماطم ديروا طماطم المعلبة، وكذلك الهريسة بالنسبة اللي يبغوها هريسة اللي يبغوها شوية حارة شطيطحة تاعهم. هنا غادي نحط عليها
عليها شوية تاع التوابل المشكلة يعني ولا راس الحانوت ولا أي عفسة كيما هاك، حطيت لها الملح والفلفل الأسود، وفي الأخير نحط الكمون. أنا ما نحطش الكمون إلا في بعض المرات فقط، لكن ديما نقول لكم ما نحطش الكمون في الأطباق وهي عادة طيب، لأنها تمد لي واحد المرارة وأنا ما تعجبنيش هذيك المرارة. المهم أخواتي هنا تقريبا الشطيطحة تاعي راهي واجدة، ما تحتاجيش نهائيًا أني نزكيها بالبيض، حطيت لها الكمون وحطيت لها الحشيش، ومع الأخير غادي ندير لها رشة من زيت الزيتون، وجات من أروع ما يكون أخواتي، جات بنينة بنينة بالبزاف. المهم أخواتي كان هذا هو عشانا لليوم، لأنه الدماغ تاع البقرة ولا المخ ما يصبرش أخواتي في الثلاجة بزاف، فكان ضروري أني نستخدمه في نفس اليوم، ورافقته بشوية تاع الزيتون. المهم أخواتي مازال ما شريتش الزيتون، اللي قالوا لي مفيدة شاركي معنا الزيتون، مازال ما شريتش أخواتي، مازال الثمن تاعه غالي بالبزاف، لكن لما يسقط شوية الثمن تاعه أكيد غادي نشاركه معاكم. ها هو الخبز تاعي الله يبارك مفشش وبنين بزاف، درت كمية كبيرة على أساس باش غدوة ليه يبقى لي ما نعاودش نعجن. المهم أخواتي كان هذا هو كلش لليوم، نتمنى إن شاء الله إنه لقيتوا الفايدة معايا، أنكم إن شاء الله تحمستوا شوية للموضوع تاع القضية كيفاش تقضوا حذاري أخواتي من هذاك الشري تاع بشوية بشوية، يعني غير بالآخر راكم تخلصوا لومبالاج أخواتي، راكم تخلصوا على البوبليسيتي، خصوصًا الماركات المشهورة، حذاري ثم حذاري. تحياتي ليكم، نبغيكم بزاف والسلام عليكم.